السلام عليكم، مرحبا بكم في حلقة جديدة مع الشيف هند. اليوم غادي نسافر بكم لايطاليا وغادي نوجدوا واحد الشوربة سميتها minestrone. Minestrone بالنسبة للايطاليين هي الحريره بالنسبة للمغاربه، وحتى هي كندوروها في الاخر ديال الطياب ديالها. ما نساوش ان التحدي ديالنا ديال كل نهار نوجدوا الخمسة حتى لستة ديال الاشخاص باقل من 50 درهم. دابا غادي ندوزو نشوفوا المقادير اللي غنحتاجو لهاد الشوربة ديالنا الايطالية. غنحتاجو هنايا burro، اللفت، القرعة الخضراء، الجلبانه، خيزو، بطاطا، معلقه ديال مطيشه معلبه، 3 دروس ديال الثومه. هنا عندنا الضامه ديال البنه، وعندي الملحة والبزار، وعندي الكوزه، وبطبيعة الحال الزيت المائدة. انا في التالي ديال الشوربة ملي غطيب وغتشوفوا معايا الطريقة ديال التحضير ديالها غادي نسمها بالحبق. دابا غندوزو نشوفوا الطريقة ديال التحضير. غنبداو بالزيت هي الاولى، واول حاجة غنبداو بها هي ال burro. بعد ما تقلى شوية ال burro دابا غادي ندوزو نزيدو الخضر اللي عندنا. هاد الشوربة هادي غادي نرافقوها بواحد الخبز اللي غادي نحمروه في الفران سميتو bruschetta. انا اختاريت لكم اليوم نديروها بالجبن la charcuterie وب fromage اللي كيتغراتينا في le four. يعني le petit plus اللي غادي نزيد هو شوية ديال الاعشاب المنسمه اللي لقيت عندي في الدار. وغادي ندوزو باش نشوفوا الطريقة ديال التحضير. نقطعوا الخبز على جوج، غادي ناخذ شوية ديال الجبن غنخلط معاه الاعشاب المنسمه. غنكملوا التحضير ديال هاد الخبز ديالنا وندخلوه للفران يتكراتينا غير يذوب لينا ال fromage ديالنا ونعاودوا نتلاقاو. غادي نحتاجوا واحد المعلقة كبيرة ديال النشا اللي غندير ليها الماء بارد كيف كيعرف الجميع باش ما تكورش. غنحك فيها شوية ديال الكوزه وغادي نقطعوا الوريقات ديال الحبق، نسرحوهم ونلويوهم بحال هكا بحال شي سيجار ولا البريوه ديالنا اللي كنصوبوا حنا المغاربة. عاد كنبداو نقطعوا. الشوربة ديالنا جات هائلة، لا من اللون ديالها ولا من النسمه ولا من الريحة ولا كل شيء. ما بقى ما نقول لكم ما نعاود لكم، جربوها وانتم غتحكموا براسكم. وغادي ندوزو دابا باش نشوفوا التقديم النهائي ديالها. في الحقيقة حتى في اللون مشينا اليوم مع اللون الايطالي، المذاق ايطالي. ما بقى ما نقول لكم ما نعاود لكم، جربوها وانتم غتحكموا براسكم. الوصفة ديالنا ديال اليوم اللي كانت هي الشوربة minestrone à l'italienne وجدات، الرائحة ديالها هائلة، ورافقناها بهاد الخبز اللي حمرته في الفران بال charcuterie وال fromage. ما نساوش باللي التحدي ديالنا كان اليوم هو اننا خصنا نوجدوا الخمسة حتى لستة ديال الاشخاص باقل من 50 درهم. كنعطيكم موعد حلقة مقبله ان شاء الله مع وصفه جديدة ووجهه جديدة.